السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. دونك في الفيديو هذا باش نبداو نشوفوا لي كونستريكسيون تاع لي فيكتور ديفرينير. باهي، قبل ما نشوفوا الكونستريكسيون أول حاجة خلينا نشوفوا العلاقة ما بين لي فيكتور هذوما. بالنسبة للفي 1 والفي 2، دونك الفي 1 الفيكتور في 1 والفيكتور في دي باش يكونوا اورتوغونال، واضح؟ علاش اورتوغونال؟ على خاطر عندنا دونك اللونجل نتاع الفيكتور في 1 افيك لاكس او اكس هي في اي، واضح؟ باهي، ولونجل نتاع الفيكتور في دي افيك لاكس او اكس هي لونجل في اي بلس بي سور 2. اوكي، كيف بالنسبه للفيكتور في 1 وفي 3، الفي 1 وفي 3 زاد كيف باش يكونوا اورتوغونال. اوكي، باهي، اذا كان ماهيش واضحه هكاكي دونك نحاولوا نرسموها. اذا كان نعملوا هذا لاكس او اكس، دونك هذا الاو اكس، اوكي، نعملوا هذه لونجل في دي اي، دونك هذه في دي اي، واضح؟ باهي، الفيكتور في ان باش يجي على الدروات هذه، دونك الفيكتور في ان باش يجي على الدروات هذه، واضح؟ دونك بار اكزومبل هذا الفيكتور في ان. اوكي، اذا كان نرسمو الفي دي، دونك الفي دي باش يعمل اونجل في دي اي بلس بيسر دي مع لاكس او اكس. هذه في دي اي دونك لازم نزيدها بيسر دي، دونك باش يجي كيما هكا. اوكي، دونك هذا الفي دي، هذه بيسر دي، دونك لونجل نتاع الفي دي افيك لاكس او اكس هي الفي دي اي ومعاها البيسر دي. اوكي، دونك هكا علاش نيكاتي قلنا الفي 1 والفي دي سون اورتوغونال، واضح؟ كيف الفي 3، دونك الفي 3 باش يعمل اونجل في دي اي موان بي سر دي افيك لاكس او اكس، دونك هذه الفي دي اي باش نعملوا موان بي سر دي، دونك لازمنا نعمل بيربونديكولار على الفي 1، دونك هذا الفيكتور في 3، واضح؟ دونك ديما الفيكتور في 2 والفيكتور في 3 باش يكونوا اورتوغونال على الفيكتور في 1، واضح؟ باهي، بالنسبه للفي 2 والفي 3 باش يكونوا كولينيير دي سونس كونترير، واضح؟ دونك باش يكونوا كولينيير معناها باش يكونوا على نفس الدروات كيما رسمناها من هيكاتي، مي باش يكونوا كل واحد ماشي في سونس. اوكي، دونك الفي دي ماشي في سونس والفي 3 ماشي في سونس اوبوزي، واضح؟ دونك ديما الفي دي والفي 3 باش يكونوا اورتوغونال على الفي 1، وبالنسبه للفي دي والفي 3 دونك باش يكونوا كولينيير معناها باش يكونوا على نفس الدروات اي دي سونس كونترير معناها كل واحد ماشي في سونس، واضح؟ باهي، الكونستريكسيون ديفرينال نتاع لي فيكتور هذوما ديما باش يحكم فيها الفالور نتاع الفي دي، دونك الفالور نتاع الفيكتور في دي اللي هي الحكايه هذه، والفالور نتاع الفي 3 دونك اللي هي الحكايه هذه. اوكي، دونك ديما باش نعملوا الكومباريزون ما بين الفالور نتاع الفي دي والفي 3، دونك وبعد كده نعملوا الكونستريكسيون. باهي، دونك نهبطوا لوطا نبداو نشوفوا الكونستريكسيون. اول كا باش نبداو به، دونك وقت اللي تكون الفالور نتاع الفي دي اكبر من الفالور نتاع الفي 3. باهي، اش معناها الحكايه هذه؟ معناها ال اوميغا اي ماكس سوبيريور من اي ماكس سير سي اوميغا. اوكي، دونك الفالور نتاع الفي دي هي ال اوميغا اي ماكس، والفالور نتاع الفي 3 هي اي ماكس سير سي اوميغا. هني كي نجم نعملوا سامبليفيكاسيون دونك بالاي ماكس، دونك شو اللي عندنا كيما هكا ال اوميغا سوبيريور من الان سير سي اوميغا. اوكي، باهي، الحكايه هذه شفناها دونك في الفيديوهات اللي فاتوا، وقلنا اللي كي تظل ال اوميغا سوبيريور من الان سير سي اوميغا، دونك نقولوا اللي عندنا سيركوي اندكتيف. اوكي، دونك وقت تكون الفالير نتاع الفي دي اكبر من الفالير نتاع الفي 3، دونك باش يكون عندنا ال اوميغا سوبيريور من ان سير سي اوميغا، دونك باش يكون عندنا سيركوي اندكتيف. سيركوي اندكتيف دونك الفريكونس ان نتاع التونسيون نتاع الجينيراتور باش تكون سوبيريور من الفريكونس بروبر تاع السيركوي ان زيرو، واضح؟ باهي، هني كي باش نشوفوا دي تيب نتاع كونستريكسيون، دونك مره باش نرسموا طول لي فيكتور من غير لا نرسموا لاكس او اكس، دونك تو نشوفوا كيفاش. وهني كي نرسموا لاكس او اكس ونعملوا لونجل في دي اي، دونك وبعد كده نرسموا لي فيكتور. اوكي، باهي، دونك اول حاجه نرسم الفيكتور في 1، دونك بار اكزومبل ناخذ هذا الفيكتور في 1، دونك كي باش نعمل ار بلس بي تي تير اي ماكس، دونك هذا الفي 1. بعد كده دونك باش نرسم الفيكتور في 2، دونك اللي هو ال اوميغا اي ماكس، دونك كي باش نرسم ال اوميغا اي ماكس، دونك هذا الفي 1، دونك باش نرسم الفي 2 هني كده،
دونك هذا الفي 2 هون هيك عندي ال اوميغا اي ماكس. واضح؟ باهي مازال لي تو الفيكتور في 3. دونك الفيكتور في 3 باش نرسمه هنيكيت. دونك هذا الفيكتور في 3 ويلزم يكون اقل من الفي 2. باهي علاش رسمتها هنيكيت؟ دونك على خاطر قلنا اللي الفيكتور في 2 وفي 3 باش يكونوا كولينيير. دونك هنيكيت رسمتهم كولينيير. وعلاش رسمتها ماشي لوط؟ على خاطر قلنا اللي الفي 2 والفي 3 دونك باش يكونوا دو سونس كونترير. واضح؟ دونك هذا الفيكتور في 3 هنيكيت باش يكون عندي اي ماكس سير سي اوميغا. باهي مازال الفيكتور في اللي هو باش يكون لا سوم تاع لي 3 فيكتور هذوما. دونك ها الفيكتور في وين باش يجي. دونك هذا الفيكتور في وين كيتي دونك باش نعمل اي ماكس. اوكي دونك اللي هي لومبليتيود نتاع التونسيون تاع الجينيراتور. واضح؟ دونك لي فيكتور رسمتهم كيما هكا، ما رسمتهمش كلهم في نفس البوان هذه. علاش؟ باش نسهل على روحي الرسمه نتاع السوم. اوكي دونك كيفاش نرسمهم الفيكتور؟ نعمل الفيكتور هذا هو الاول. دونك الاير بلس بيتيتير اي ماكس. دونك بعد كيتي باش نعمل ال اوميغا اي ماكس. دونك علاش عملتها ماشي الفوق؟ على خاطر هنيكيتي باش تكون في دي اي بلس بي سور 2. دونك لازمهم يكونوا اورتوغونو. اوكي لي فيكتور هذوما زوز هنيكيتي اورتوغونو. فعود باش نرسم هنا نرسم هنا. واضح؟ باهي نرسم دونك الفيكتور في 2. دونك وين حبست الفي 2 نبدا في الفي 3. دونك رسمت الفي 3. الفيكتور سوم تاع لي 3 فيكتور هذوما دونك هو باش يكون فيكتور يبدا من اول بوان دونك بديت به اللي هي هذه. دونك ويكمل في اخر بوان رسمتها. اوكي دونك اللي هي هنيكيتي بريسك. واضح؟ دونك رسمتهم كيما هكا باش نسهل على روحي الرسمه نتاع السوم. واضح؟ باهي وهذا الديفازاج دلتا في اللي هو دونك في دي اي موان في دي اي. ديما وقت اللي تكون ال اوميغا اي ماكس سوبيريور من اي ماكس سي اوميغا الديفازاج دلتا في اللي هو ايجال في دي اي موان في دي اي باش يكون ما بين 0 موان بي سر 2. واضح؟ باهي خلينا تو هنيكاتي دونك نعملو لاكس او اكس. دونك بار اكزومبل هذا او اكس نعمل لونجل في دي اي. دونك بار اكزومبل هذه في دي اي. دونك الفيكتور في 1 باش يجي على الدروات هذه. دونك هذا الفي 1 اللي باش يكون دي فالير ار بلس بيتيتير اي ماكس. دونك هذا الفي 1 نرسم تو الفيكتور في 2 دونك اللي باش يكون اورتوغونال على الفي 1 وباش يكون دي فالير ال اوميغا اي ماكس. دونك هذا الفيكتور في 2. دونك نيكاتي عندي ال اوميغا اي ماكس. دونك لازم يكون اورتوغونال على الفي 1. الفيكتور في 3 دونك باش يكون كولينيير مع الفي 2 ودي سونس كونترير. دونك باش يكون ماشي لوطا. واضح؟ دونك هذا الفيكتور في 2 دي فالير اي ماكس سير سي اوميغا. كالعاده دونك باش نرسم الفيكتور في اللي هو السوم تاع لي 3 فيكتور هذوما. دونك ناخذ اول بوان بديت بها اللي هي هذه. اخر بوان دونك حبست فيها اللي هي البوان هذه. دونك السوم تاع لي 3 فيكتور هذوما هو باش يكون الفيكتور في. اوكي اللي باش يكون دونك دي فالير اي ماكس. واضح؟ كالعاده دونك هذا الديفازاج دلتا في اللي هو ايجال في دي اي موان في دي اي. واضح؟ دونك ديما كي يضل عندي ال اوميغا اي ماكس سوبيريور من اي ماكس سير سي اوميغا. دونك الكونستريكسيون دو فرينيل نتاعي باش تكون كيما هكا. واضح؟ كيما قلت لكم دونك لي فيكتور رسمتهم كيما هكا باش نسهل على روحي الرسمه نتاع السوم. اوكي دونك فعود باش نرسم مثلا هذا الفي 1. دونك فعود باش نرسم هذا الفي 1. دونك هذا الفيكتور في 1. بعد نرسم الفي دي هنا. بعد كده دونك الفي 3 دونك باش يكون ماشي لوطا. دونك باش يكون هنيكيت كي باش نرسم السوم دونك باش تلقاها صعيبه شوي. واضح؟ اما كي نرسمهم كيما هكا باش نرسم الفيكتور سوم تاعهم. دونك ناخذ اول بوان بديت بها ناخذ اخر بوان بس فيها. واضح؟ دونك هذاك هو الفيكتور سوم اللي هو باش يكون الفيكتور في نتاع التونسيون نتاع الجينيراتور. واضح؟ دونك ان شاء الله تكون واضحه الكونستركسيون دي فرينيل في الكام تاع السيركوي اندكتيف. دونك ان شاء الله في الفيديوهات الجايين نكمل الكام تاع السيركوي ريزيستيف والسيركوي كاباسيتيف.